يا باشا خلي بالك، احنا لما بنعوز نعمل حاجة احنا بنعملها، ومش بنعملها اللي هو احنا بنعملها كده وخلاص واللي اسمنا يبقى عملناها، لا اطلاقا. احنا بنعملها بشكل احسن بكتير جدا مما يتخيله البعض. بتخلي الناس التانية والدول التانية بتقف تعمل لك كده. هو انت ازاي عملت ده؟ انت ازاي عرفت ان انت تعمل ده؟ بقى هي دي مصر اللي كنا بنقول عليها دولة من دول العالم الثالث، دولة مش عارف مالها، دولة ضعيفة، دولة على قدها، دولة. انتوا ازاي بتعملوا ده؟ وابسط دليل على الكلام اللي انا بقوله لك ده الافتتاح بتاع المتحف المصري. ابسط دليل على اللي انا بقوله لك ده لما مصر استضافت كاس افريقيا وعملت افتتاح العالم كله اتكلم عنه، والدول التانية من بعدها ما عرفتش ان هي تطلع ولا تعمل ولا تقلد حتى الافتتاح ده. احنا لما بنبقى عايزين نعمل حاجة بنعملها يا باشا، بس احنا اللي سايبينكوا تاكلوا عيش مش اكتر.